سيدي حزانينا لو كان سول غمس المقر اولمبيك الدشيره اللي غنسكرانو المقر ديك السي الحاج محمد فلاح غير نشكا دار الادارة التقنيه كما السي عدري. عاوتاني مبروكه. الله يبارك فيك السي محمد، علينا وعليك، ونطلب ان شاء الله الشهر المبارك عندنا رمضان، نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم. يا ربي امين. يا ربي امين. اصدار سي عدري الزغلاعب وهداف ياك ديال اللوضي، سمس التدريب، سمس الادارة التقنيه، ما القراءة راه تغرت يا غنشكا، ما القراءة دار كله؟ اول قراءة كيلعب يزري مازال كان نادي. الطموح نفس الشيء، اما يكون مدرب ولا يخدم على الادارة التقنية للفريق. فعلا كان الناس اللي قضى المشوار كلاعب عند اولمبيك الدشيره ياك، اتصل سيدي الحاج محمد فلاح، كنت كاع المدربين وهكذا. هكاك. السنوات اللي سيدي اولمبيك الدشيره كان كل اللي حكا ولا تغيرني ودي زعما كنت مساعد المدرب. حتى هو تردد هكذا من عسى الحاج سامحيتي كيف. ياكو خصك. تزعمت. تزعمت. est-ce que تزعمت. وكنت لا السي الحلوي. الحلوي. السي الحلوي هكذا ماشي قال 95 انا. وفعلا بدات التجربة المسائل كلشي، الحمد لله كاع الجوان المدرب، وكان صافي كنت هكذا انت كان دزت كان هكذا دريا الاخير لنا مصر فرنسا. ياك، وكان هكذا شكون اللي دبلوم هكذا ورثنا مثل المغرب. هكذا صغيرة صغيره، اما كان هكذا تكوينات المدربين. وكان فتح هكذا نص فرنسا الزرحين الدبلومين وغير والسينو والسكادر فتحوا، وكان صافي تبعا. بارك الله. هكذا نرجع les jeunes الشارع كاع مساعد المدرب، وكان الحمد لله غير ديتي مدير تقني اولمبيك الشارع. بارك الله. من 2012. من دارك من الدبلوم دارك؟ هو تقريبا داري les diplômes وصل فرنسا. كراد. كراد فرنسا، وكان من بعد زاد التكوينات غير الجامعة الملكية لكرة القدم. يعني الحمد لله يدير كم واحد الدبلوم غير ذلك. بارك الله، بارك الله، بالتوفيق بالتوفيق. لو ديما نيك سكتش كغيلا ازمز اللي قست اللي تاتي اللي تلعبت كي تقايط لو ديضنين غيلا تقالو ديضنين، بارك الله. هو تبارك الله هي الفرقة تقريبا هي فرقه مقور تبارك الله. الفرقة الحمد لله شكون كان هذا كمؤطر وكان الميدان مش التقني. نتسنى بلي لا فالو الفرقة مش كتسوى. الفريقين الحمد لله غير هذه الفرقة الاولمبيك تبارك الله تتقام من بين الفرق مقورين في المغرب. بارك الله. تسير الفرقة مقور الحمد لله. يعني 4 سنين ولا 5 سنين تقريبا اذا ديما تفتوس ان شاء الله. عما كاين تقريبا ثلاث première division، الفئات نح كله تبارك الله. الحمد لله غيلاد هذه فريق العمل نحن تقريبا في لاعب deuxième division amateur، دار الفرق اللي تشاركنا على البطولة الوطنية تقريبا 4 سنين ولا 5 سنين بدا في تونس الادوار النهائية. دار اللعابه الحمد لله اللي في تونس الفرق الوطنية سواء على جميع المستويات. في تونس الحمد لله. اذا الفريق الحمد لله الكمية ديال المستوى مقارن الحمد لله، لا على مستوى التسيير لا على مستوى الادارة التقنية ان شاء الله، وباعتراف ان شاء الله للجميع. نعم، ما فتحت بزاف اللي قلت لك من كل غنشكا. ما نعتمد اولا بعدا في الاطور نح. في الاطور نح ياك بدا نفتو الادارة نح الحمد لله، الادارة الحمد لله الحاج محمد فلاح رئيس الفريق. الرئيس اولا رئيس الفريق الحاج محمد فلاح. هذا السياسيات اللي تقور الحمد لله غير اللي كما كاين المستوى التقني، حيت علاش الى التدبير اليومي ما كاين حتى اللي غيتحضر الادارة التقنية يتحضر لا المداومه. لا المداومه، يتحضر حتى تدريب الفئات الصغرى، يتحضر جميع الا كان المشكل ولا كتفتح سنة ما كاين اللي يحل المشكل. ماشي ساهل président الفريق ديما ديك الايام مثل الادارة كثيرا كنت حتى الا كان المشكل ولا كان الحمد لله على قدر المستطاع اذا يتفكوا. لا التفاهم. الى التفاهم الحمد لله، وكان الحمد لله. نعم، ما كي كمدير تقني مثلا من السياسة دار كي من نهجت دم لوضي. هو السياسة اللي دار حنا اللي حلو اللي تقول الفرقة deuxième série est-ce que بدات الفرقة مقرن وكان تبعت هكذا السياسة الفئات الصغرى. حلو نتاوي اللعابه نتاوي اللعابه حيت ولي مقارنين. ولي مقارنين. حلو لا بدا حيت علاش حيت مثلا قسم. القسم الوطني الثاني لا بدات تسريات المرحلة. تقريبا هي 10 سنين كاع يلعب deuxième série. بارك الله. لا بدا جريت المرحلة هو تست بعدا النوادي كان باش deuxième série. تغا واحد deuxième série. وكان الحمد لله هي 5 سنين ولا هي 5 سنين تقريبا، نحاول ما امكن بالليل الفئات الصغرى نحاول ما باش نطعم. ما كاين تأييدي يعني برنامج التكوين باش على الاقل العدد من الدراري اللي تكون على صعيد النادي. هذا الكم اللي كاين في القرى. وكان الحمد لله السنة هذه، الحمد لله، ولا السنة اللي يجري الحمد لله تقريبا يوم 10 ولا 12 لاعب. تبان لي درنا الفريق الامل غير زيتي الفرقة وقور. لا، إيه. ثلاثة كيسن غير زيتي تكتسب رسميا سن. بارك الله. الحمد لله اننا المنهجية السيد الرئيس المكتب باش الحمد لله باش وكان ورقيش كان السر. السر اولا بعدا هو نحاول ما امكن نضمن الظروف. ما كاين التيرانات تغريم الدري غير نحاول ما امكن باش نقل يعني المناهج التكوين باش الحمد لله باش تكن des joueurs ما كاين محترفين. بارك الله. وكان الحمد لله هي 3 سنين، هي 4 سنين ولا 5 سنين توفق الحمد لله شجعنا ان شاء الله الاخوان المدربين الفئات الصغرى. الحمد لله وكان ثمار الحمد لله هي قالت العمل ان شاء الله. إن شاء الله. هي العدد من الدريات الحمد لله هي في القرى. بارك الله. سنوفاني السن تقريبا العدد الاطور اللي الا غمس نضلوا. هو عدد الاطور تقريبا هي مثلا تقريبا دار اشكو على الاقل يحسب مستهر من الفئات اللي تلعب في البطولة الوطنية العصبة. تقريبا هذا كان 16 اطار. بارك الله. 16 اطار تستوي المدرسه. المهم هذا كان تقريبا هي 30 اطار. 30 اطار. 30 اطارات الى اي دوار غمس لوطي غير. اي الاطار الا ما يتخدم في المدرسه، الا ما يتخدم مثلا البطولة الوطنية المدربين. لان المدربين حراس المرمى، لان المدربين اللياقة البدنيه. وكان العدد الاطر الحمد لله تشتغل باش على الاقل حتى باش انا واكب التكوين ان شاء الله اللي لا غير باش تسوق تلعب اذا كيلعب حي المستوى ان شاء الله deuxième série ولا première série يلعب المهم المستوى ممكن. نعم. بالنسبة للتوزيع مثلا l'effectif لكل ليلة في الملاعب مثلا في التدريب مثلا حال الوقت اللي دار حنا غير الملعب مثلا غير ماني حنقول له تسكر من التدريب الفئات هذا كله. غير المشكل اللي هو البنية التحتية غير شكون غير الشارع غير يلاه كيس كرا ال terrain تاع. الا هو احمد فنا هو اللي هو la compétition فرقه بقرن هو نحتو راه شي تاني حتى الا دار terrain عبد الله والمدني كان synthétique اللي يلاه غير تقريبا يعني كانت السنوية ديال سيرزون الا هو نوار حوري ايغا معشوش ولكن هو انا شوف كيس التريني. المهم اللعبة وانا دار حوايج غير هذا عبد الله والمدني. ولا يتعمر كذا. يتعمر حيت علاش؟ لان الفوق يضني. من غير لوطي. من غير لوطي. من غير لوطي لا المدرسة لا التكنيك لا الفئات لا الفرق اللي تلعب من الهوات لا الفرق اللي تلعب من مثل la ligue وكل ما كان سكر نحاول ما امكن باش ملاعب القرب. هكاك. ملاعب القرب حتى ندير نحاول نستغلها وكنحاول ما امكن باش نفرق البرنامج التيميك الصعوبه ولكن نحاول ما امكن باش الدري تاكلوا الترينين باش ان شاء الله باش نحاول ما امكن باش ادوري لي حتى كان مشكل التدريب. نعم بارك الله. نعم. سي عدلي بالنسبة لوطي غير غمس الوضعية اللي اختلا classée ارغاس deuxième قبل تفتم سماس لقني غيلاد نيت غنساوالي واش كان القرار بانه ال barrage لا يعني ال barrage لا يعني مانيك تزرات الوضعية اولمبيك متشيرة اسرائيل الصعود ان شاء الله نغدو. هو الحمد لله الى التفاؤل كاين التفاؤل قال التقاح من مثلا المدرب لله التقاح اللعابه. الادارة الحمد لله ما كاين السيد الرئيس ما امكن باش ان شاء الله يوفر الظروف الملائمة ان شاء الله باش الفرقة تدوري حتى كان مشكل. لكن الحمد لله دار حنا متفائلين ان شاء الله بلي العمل ان شاء الله الفرقة يقدر تقبل première série. نطلب ان شاء الله الرحمن الرحيم باش ادوري حتى كان مشكل. الحمد لله نخدم سي امكانياتنا وكان رجال ربي سبحانه وتعالى. الحمد لله كي نخدم اللي سيدنا الرئيس مثلا داخل الا معقول المسائل ونتمنى ان شاء الله العمل ان شاء الله الفرقة تبريد ان شاء الله première série ان شاء الله تحقق الحلم ان شاء الله المحبين الساكنة. نعم. من البطولة دي قرب لحد الفئات الصغرى سكوسا. يعني من les catégories مثلا اللي كان صدارنا داوين كرا البطولة سكوسات خصوصا البطولة الوطنية. غير البطولة الوطنية الفئات الحمد لله غير. ما كاين تقريبا الصفوف الاولى. حيت الفرقة الاقل من 16 سنة ال cadets، راني cadets classés premiers غير تغمى تقريبا الدورة كيغاما باش غايلي. وكان وين يظنين اقل من 18 سنة classés quatrième، وين يظنين classés sixième. حيت على ستة الفروق في تونس ال barrage. الحمد لله، l'effectif المواهب المسائل كله الحمد لله. ديما كنطمح ان شاء الله زون العام اللي زين الفريق يعني يفتش la finale البطولة الوطنيه. غير تركح deuxième division amateur، تشارك مثلا هو الفرق حنا غادي لك من ال demi-finale. اذا ديما الطموح ناحية كيسا الناحية 4 سنين ولا 5 سنين، ديما الحمد لله الفرقين الصغرى حنا كملت المراحل النهائيه. بارك الله، فهمتي، غير اللي بدا. غير اللي بدا. وكان الحمد لله يترات في تونس السكوت. اي غير يتقال المعضلة حنا حنا يتقال المعضلة غير الفئات الصغرى فعلا في تونس كملت المراحل النهائيه. ولكن ما يتقال المشكل في تونس التوين الفرقيه. الفرقي. غير لعب بركان، الجيش، الفاتح. ياك في التون التوين الفرقيه. وكنا كاع مضطرين كنا دحن سكريه. الخلف. ولكن ربي سبحانه واحد تخيب دحن تخدام دحن بدون zéro دحن كان لعابه غير نكون داهي الفريق ان شاء الله تنافسي. وكنا يكري ساكن الفرق تقريبا كلتنا حيت في barrage، والحمد لله كي داري الثقة كل واحد فريقين قدرت ان شاء الله هي المستوى ان شاء الله، ولما لا يتقدم ان شاء الله التويل البطولة الوطنية ان شاء الله. سي عدري، المنطقة نحن كنا قلعه رياضية بارك الله، الزغا اللي سنتني الزغا يموران نغد الزغاورير الزغا ارا تسقع، ولكن ودا رحت لك اكاديمية، ودا رحت لك المنطقة عيد، ولا رحت لك المركز التكوين مثلا ما تكسر الزغات زود غمكا. كي غير على صعيد النادي الحمد لله ديما نتفكر المشروع وكان السيد الرئيس. من مركز التكوين غدا. مركز التكوين خاص باولمبيك تشيرا. الحمد لله غير لا بيناتنا ان شاء الله هذه ميتني تخدم من صعيد الاداره. يقدر يحتسب السيد الرئيس هذا كيف بزاف في الحيتيات، ولكن ديما كاين كاع متمنياتنا ان شاء الله باش مركز التكوين يلي في اقرب وقت ممكن. شكون مركز التكوين؟ اولا بعدا كيسني الهجران اللعابه اللي كيف مثلا الاخير الموسم ولا شفتو هاد غامان غير. اولا بعدا داك استمرارية باش على الاقل التفت ديما بلي، حيت علاش ما كيكون الهدف. الهدف هو الفرقة مقور. الفرقة مقور اكيستينين اللعابه اللي تكون النادي ياك. حيت اللعابه حيت تكون حنا النادي في تونس الفرقة مقور. ياك اولا بعدا حتى الهاجس المادي ديالنا اللي تخفف في الفرقة درتي حتى هي المصداقية بالنسبة لتكوين الفرقة. وكان الحمد لله الفرقة تخدم المشروع ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم باش المكونات كل اللي دعونا ميد لا السلطات لا البلدية لا الجهة ان شاء الله باش قريب العاجل ان شاء الله باش المركز التكوين الاولمبيك تشاري ان شاء الله الرحمن الرحيم. بارك الله. كي كلاعب، كمدرب، كمراقب، كمدير تقني الى اخره، اللي كان الضعف اولمبيك الدشيره، نقاط الضعف اولمبيك الدشيره. الضعف اولمبيك الدشيره كما كتلخص، حيت علاش الموارد البشرية الحمد لله. لا دي الاداره. حتى المواهب سنتيني لا. المواهب الحمد لله، شكون المواهب ولا ماشي على الشارع كاع حتى حيت لا ندير حتى راسنا حتى. اذا اولمبيك الدشيره ولي كان الفريق هروي لمدينته خاص. يقول المنطقة. جهة كله هذه غير الرخص يلقى اول فريق الجهة. بارك الله. اللي دار الرخص، حيت علاش تشارك على جميع البطولات نتشارك. الضعف لماذا كان الضعف ما يتلقى هو الامكانيات الماديه. حيت المادية ثانيا البنية التحتيه. البنية التحتيه. الى البنية التحتية حنا الملاعب الحمد لله، الى الموارد الماديه. الادارة الحمد لله وريني الضعف نهائيا. شكرا. هكا السمح الباك ما السي عدريح الا ما تزايدت. هو كنت نشكر بعدا السي دوركاش تنمية هكا السمح ربي. نسند كي قلت الانسان كان المحب. كحلوطي تغير في المدينة درت العلاقة حميمية. شكرا. نقرا رئيس الفريق جميع المكونات داك وفق ربي. شكرا هكا السمح ربي. تنميرتي مسيدي عزانينا تكلي تظنينا اللي غنسفل لكم هذا السي عدري مدير تقني اللوبدي الاولمبيك الدشيره تكلي تظنينا داغ الجغوالي كما تغسي ابراهيم مسدار غير داخل الزوم راديو بلوس اكادير.